Телефон. شوية. بنات، هاي السيباية السوداء هاي موجودة عند أهل اللي يبيعون نراقيل، يبيعون فحم معسل، موجودة عندهم ورخيصة كلش، يعني متوفرة. أو إذا عندكم شي مشابه إلها، المهم فد شي يعزل الفحم عن البخور حتى ما يحترق. بنات، هاي الطريقة على مود تحافظون يعني أكثر وقت ممكن على البخور ما يحترق. يعني مو تشوفوا صار أسود من الجهة الثانية؟ تقلبوه على الجهة اللخ يبخر من جديد. بس أنا قلبت نصه تقريبا. تقلبونه.